وش هو علم النفس الأعصاب أو لا نيوروبسيكولوجي؟ وش هما الحالات اللي يهتم بها لو نيوروبسيكولوج أو المختص في هذا المجال؟ وش هما الأدوات اللي يستعملها الأخصائي النفسي العصبي في جلسات العلاج؟ السلام عليكم. في الحلقة تاع اليوم راح نجاوب على هذه الأسئلة وغيرها بشكل سريع ومبسط. أنا نرجس، نيوروبسيكولوج. تبعني على بسيكاست وإن شاء الله تستفاد. لا نيوروبسيكولوجي أو علم الأعصاب، بلوتو علم النفس الأعصاب، هو اختصاص يهتم بدراسة العلاقة بين دماغنا وتصرفاتنا. المختص في هذا المجال أو لو نيوروبسيكولوج يعمل على تشخيص وعلى علاج الاضطرابات العصبية اللي تؤثر على السلوك والإدراك. يعني هذا الاختصاص يجمع بين طب النفس والأعصاب وعلم الأعصاب السلوكي. من بين الحالات اللي يهتم بها الأخصائي نلقاو اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه، كما نعرفوهم دراري إيبر أكتيف، التوحد، l'autisme، فائقي الذكاء، les personnes intellectuellement précoces ولا كما نعرفوهم باللي surdoués، اضطرابات التعليم، les troubles des apprentissages كما نقدروا نلقاو لا ديسلكسي اضطراب القراءة، لا ديسغرافي اضطراب الكتابة، لا ديسكالكولي اضطراب الحساب وغيرهم. لو نيوروبسيكولوج يهتم تاني بمرضى عندهم اضطرابات اللغة، دي troubles du langage، اضطرابات وفقدان الذاكرة الجزئية والكلي، des troubles ou une perte de mémoire partielle ou totale. يهتم تاني بلي personnes âgées اللي نلقاو عندهم الانتكاسات العصبية، des maladies neurodégénératives كيما l'Alzheimer، Parkinson، les démences، etc. Le neuropsychologue يهتم بأعراض وحدين أخرين ويهتم بحالات أخرى moins sévères que هادولا كيما les dépressions، الاكتئابات، القلق، l'anxiété، الرهاب، les phobies، les troubles du sommeil، اضطرابات النوم، les troubles du comportement alimentaire، اضطرابات التغذية، وغيرها كتير من الحالات، les syndromes والأعراض، les symptômes. لو نيوروبسيكولوج يهتم تاني بالناس العاديين اللي يحبوا جوست يفهموا شخصيتهم تخمامهم ولا يحبوا يعدلوا من سلوكهم ويطوروا من رواحهم. قبل البدء في العلاج يستقبل الأخصائي المريض سواء في المستشفى سواء في عيادته الخاصة، mais le plus important أنه يستقبله في إطار ثقة متبادلة وغير حكم مسبق. Ça veut dire dans un autre cadre, non, dans le même cadre, dans un cadre neutre et bienveillant. لازم المريض يحس بالراحة ويحس روحه في ان اندروا وين يحس فريمون بالثقة ومرتاح وماهوش خايف، وواحد ما ريحي personne ne va porter aucun jugement عليه، باش يحس روحه مرتاح انه يحكي على اعراضه وعلى مرضه وعلى حالته. اول شيء المختص رايح يدير مع المريض مقابلة تمهيدية للعلاج اللي نسميوها l'entretien anamnestique. في هذا l'entretien anamnestique المختص رايح يعمر الملف نتاع المريض عن طريق طرح أسئلة محددة. هاد الأسئلة راح تمكن لو براتيسيان من أنه يحدد بعض الأعراض لي سيمبتوم اللي تخلينا نفهمو بلوز او موان الشكوى نتاع المريض، وتخلينا تاني نديرو فرضيات. on va postuler des hypothèses à vérifier par la suite. نفترضوا فرضيات par exemple هذاك العرض هذاك لو سيمبتوم يخلينا نخمو في هذاك المرض، و مي هذاك السيمبتوم ما كاينش دونك بوتيتر يقدر يكون مرض واحد اخر ولا سندروم واحد اخر et ainsi de suite. على حسب الأعراض اللي عندنا لو بروفيسيونيل رايح يخير أدوات
يستعملهم في تشخيص الحالة اللي قدامنا. لتشخيص الحالة pour poser un diagnostic هاد لو نيوروبسيكولوج رايح يستعمل عدة حاجات، عدة أدوات. لا ماليت تاعو فيها عدة اختبارات، يستعمل لوبسيرفاسيون كلينيك، الملاحظة العيادية، دي كيسيونير، أسئلة موجهة ومحددة، ويستعمل تاني اختبارات شخصية، نفسية ونفسو عصبية. هنا لازم الأخصائي يعرف يختار مليح أي اختبار لازم يستعمل مع هاد الحالة. يتلاقى لو باسيون تاعو اون اوتر فوا ويديروا ليفالواسيون، يختبر الحالة، يعدي المريض يعدي هذاك الاختبار. ça peut prendre une séance ou plus. voilà على حسب لو ريتم، باسكو لو بروفيسيونيل هنا لازم يراعي لو ريتم تاع لو مالاد، لو باسيون تاعو. لكن يعيا ماهوش مليح، راهو يستريسي، فو با يكون قلقان، على خاطر النتائج راح يتأثروا بالحالة النفسية تاع لو باسيون. بعد ليفالواسيون وبعد ما عدينا الاختبار تاع الحالة، المختص خدمته راح تكون في لي كوليس. خدمته رايح يشوف على حسب لي ريبونس، الأجوبة على الأسئلة ولا لي رياكسيون نتاع لو باسيون، رايح يحلل النتائج، رايح ينتربريتي اوسي لي ريزولتا، وعلى اساس لي ريزولتا هادو النتائج هادو اللي خرجوا في وقت الاختبار تاع الحالة، لو بروفيسيونيل رايح يكتب ان رابور، رايح désolé ما لقيتش لو تيرم en arabe. il va rédiger un compte rendu اللي من بعد رايح يمدوا لو باسيون، لو مالاد هذا، المريض هذا. في un autre rendez-vous يجي لو مالاد، يستقبلوا لو praticien، يشرح له لي ريزولتا تاعو من بعد ليفالواسيون، ويفهموا في حالته، يقول له بون ها واش عندك، لكن تتصرف هكا وهكا وهكا باسكو ها هو عقلك كيفاش يخدم، باسكو باغ اكزومبل في لا ميموار عندك اضطراب، ولا باسكو لاتونسيون تاعك، الانتباه تاعك يقل، باسكو عندك y a plusieurs informations visuelles في l'environnement تاعك كي يكونوا معلومات بزاف في المحيط نتاعو يتشتت انتباهه، باسكو في بعض المواقف المريض ينجم يرتبك، ينجم عنده رهاب، ينجم يخاف يخرج من الدار، يخاف يتلاقى مع عباد ما يعرفهمش، كل حالة وكيفاش. من بعد ما يشرح له حالته، يتفاهم مع لو براتيسيان، يتفاهم مع المريض على العلاج المناسب، باسكو كل حالة وعلاجها. في جلسات العلاج من بين لي ميثود اللي يستعملها من الأخصائي النفسي العصبي، نلقاو العلاج المعرفي والسلوكي، des séances de remédiation cognitive et comportementale. في هاد الجلسات، في هاد لي سيونس، الأخصائي النفسي العصبي يعلم المريض كسوا بدي لوجيسيال ولا بغير دي لوجيسيال، à travers des exercices، يمدلو تمرين هكلا انتنسيف. باغ كونطخ يعلمو كيفاش يعاود برمجته العصبية، يعاود يبروغرامي son cerveau، son fonctionnement cérébral. باغ اكزومبل واحد ما كانش يعرف يميموريزي، ولا كان عنده اضطراب لغة، ولا كانت لاتونسيون تاعو شوتي، تو ديبون الحالة.